يعني مع تغيير الناس، احنا مش هنقول ان كل الناس، لكن بنشوف احيانا ناس ملهاش حد زي ما حضرتك ذكرت، ما عندهاش اولادها مش موجودين حواليها، مثلا في ناس ولادهم بيبقوا مسافرين وبيبقوا هم لوحديهم، فبيبقوا محتاجين انه لو تليفون زي ده ممكن ينقذ حالة اي حد منهم. اهتمام الدولة بالمسنين ده شيء اكثر من رائع. وبعدين نحتاج برضه ازاي اللي بيتعامل مع المسن يكون قلبه رحيم. طبعا يعني طبعا يكون متفهم الوضع اللي هو هيبقى فيه، الظروف الصحية اللي هو فيها، صحيح، الظروف النفسية اللي هو فيها، لازم عايزة عنان شديد من اللي قدام. صحيح، وعايزة قدرة احتمال طبعا. حتى امال ايه يعني هم يعني ما يعني احنا استحملونا او احنا استحملناهم وهم اطفال. الواحد لا ما يحسش بس ان ابنه بس سخنه وبنته سخنه كده، شوف يحصل له ايه. صحيح، يعني ده حياه الانسان المخلص، حياه اولاده، شقاه كفاحه وكبده في هذه الحياه كله مرتبط لهذه الاسره. اكيد، فبالتالي طبعا لازم الابناء يبقوا كده برضه الاسره عليه. لان بقول لك الامراض بتسبب حاجات. يعني مره كنت بصور في الهرم في دار مسنين، أيوة. وبعدين ودي دار كانت سيدات على بعضهم، في واحده عصبيه يعني بتتخانق، يعني محتاجه أيوة. بتتخانق على اي حاجه، فبسال انا بقول بتتخانق على حاجه بسيطه يعني كده، فمحتاجه القلب الحنون الذي يحتضن. طب حضرتك عملت ايه معاها؟ حضرتك عملت ايه وقتها؟ نعم. عملت ايه وقتها تفتكر؟ لا انا كنت بالتصوير وهم جوه في ايوه، فحضرتك كنت شايف الموقف يعني. انا كنت بصور بره يعني. ايوه. وبعدين يعني كانوا يعني الستات مع بعض، واحده منهم بتزعق. ايوه. فقالوا هي عصبيه شويه، طبعا ده نتيجه امراض. اكيد. وبعدين الناس بتبقى عايزه حد يهديها. بقول لك يعني الدكتور علاء ذات الشيخ الاطباء كان قال لي انه بيعمل شك، يعني أيوة. ممكن ما يبقاش في اي حاجه وبعدين هي تشك في اللي قدامها. صحيح. ان شاء الله. المرض اللي عندها، فمحتاجه القلب الحنون الذي يحتضنها. اكيد، وانا يعني بشكر حضرتك جدا على المداخله الجميله دي، وبتمنى لحضرتك دايما الصحه يا رب، وتفضل في احسن حال، ونطمن دايما على كل اهلنا في كل مكان يا رب. الحقيقه انه في بقى حاجه اخيره كده، انه في خبر بيقول 28% من عائدات قطاع الالكترونيات بالتجاره الالكترونيه، والجمعيه المصريه لشباب الاعمال بتقول 100 مليار جنيه حجم التجاره الالكترونيه بمصر في 2021. دي احصائيه، واكيد ده طبعا لان ناس كتير جدا بدات انها تشتري من خلال وسائل التواصل الاجتماعي.